الموروث الثقافي الامازيغي القديم والمتميز واللي كيبدعوا فيه وليداتنا واولاد الاحياء، ولاد يعني المدن اللي كتواجد في منطقه سوس بصفه عامه. اذا بن زيدون هو واحد الحديقه اللي غادي تشهد مجموعه ديال الاورش الكبرى او الورشات الكبرى ديال الاطفال، ديال القصه المصوره، ديال المنتوجات اللي كتعلق بالدباغه والجلد، الكراكيز للاطفال، يعني الاقنعه ايضا، يعني واحد اللي جاو من ايمين تانوت، الضيوف ديال المهرجان اللي جاو من ايمين تانوت. ايضا غادي تشهد مجموعه ديال الحفلات والسهرات اللي غادي تبدا ابتداء يعني بعد قليل، السهرات اللي غادي نخليكم انكم تكتشفوها. فقط يعني بالنظر لهاد يعني هاد الوجوه الجميله ديال العائلات اللي جاونا من واحد المناطق ديال اكادير، كنفرحوا كنتمناو اننا نزيدوا في هاد الحفلات ونزيدوا في هاد خصوصا اللي كيمس الموروث الثقافي الامازيغي ديالنا. موعدنا مع الكرنفال اللي غادي يكون في لاكورنيش ديال اكادير. هاد الدوره ما غاديش يكون في شارع محمد الخامس، ولكن غادي نديروه في لاكورنيش ديال اكادير. اذا مرحبا بكم يوم 12 زائد الحفلات الكبرى، جوج الحفلات اللي غادي يكونوا في ساحه الامل. اذا مرحبا بكم جميعا في كرنفال بيلمون اكادير 2026. كنحضروا اليوم افتتاح ديال القريه الكرنفاليه، هي نشاط من الانشطه يعني الكثيره ديال هذا الكرنفال. افتتاح اللي عنده خصوصيه هذه السنه بانه دمجنا فيه مجموعه ديال الانشطه من فنون متنوعه. على سبيل المثال دارت واحد الاقامه فنيه لبونديسيلي القصص المصوره من تاطير جمعيه واز في ليكول دي بوزار، واشتغلوا مجموعه ديال الطلبه وديال الفنانين الشباب على هذا التيمه ديال بيلمون من خلال القصص المصوره. واليوم غادي يتم النشر ديال هاد لي بلونشي داخل هذا الاحتفال او هذا يعني الافتتاح ديال القريه الكرنفاليه. ومن بعد غادي يكونوا جوائز لاحسن بلونشي عندها علاقه ببيلمون، بالاضافه الى بعض معارض الصور ديال الفنان الفوتوغراف ابراهيم اللي عنده علاقه بالكرنفال وبيلمون، بالاضافه للحضور معنا من ايمين تالات من ايمين تانوت المعرض ديال الاقنعه اللي كنعرفوا بان القناع مهم جدا في تقليد لا ايمعشار ولا بيلمون، بالاضافه الى واحد المعرض كيأسس ليستوار ديال لابو او قصه الجلد. كنعرفوا بان بيلمون عنده علاقه بالجلد. حضرنا يعني حضرنا في هذا المعرض اللي كيأتت المجموعه ديال يعني المنتوجات عندها علاقه بالجلد، بالاضافه الى بعض السهرات الفنيه اللي غادي نشطوها مجموعه ديال الفنانين ديال المنطقه وديال الجهه. دونك نحاولوا نخلقوا واحد الديناميه جديده ما فيهاش غير لو ديفيلي ديال الكرنفال اللي غادي يكون يوم 12 بلا كورنيش، ولكن كاين مجموعه الانشطه بالاضافه الى ندوه مهمه عندها علاقه بالمتحف والكرنفال اللي غتكون يوم 18. وحضور يعني كبير غادي يكون هذه السنه، بما انه كاين ضيف شرف اللي هو ليزيل كناري غادي يحضروا من خلال الندوه، من خلال لوس كارنيروس اللي غيكونوا في الديفيلي، وحاضر ايضا معنا من خلال فرقه فولكلوريه ليزيل كناري ولوس كارنيروس اللي غادي يكونوا في الديفيلي. وهذا مهم بالخصوص لانه كنعتمدوا هذه السنه واحد التيمه اللي هي كتجمع هاد الناس كاملين، هي تيمه الفرح بايقاعات امازيغيه. من هذا المنبر كندعو يعني الجمهور العريض ديال اكادير او الجمهور ديال سوس ماسا للحضور والاستمتاع بهذه الايقاعات وبهذه التيمه ديال الفرح من خلال بيلمون الكرنفال الدولي اكادير. ما تنساش تشترك في القناه وتفعل الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من بلاد 24.